السلام عليكم. هنالك بعض اليوتيوبر الرحالة، يعني بالله نصيحة، والله نصيحة من أخت، لا أكثر لا أقل. بدل ما تقدموا تصريح لدخول فلسطين المحتلة وبعدها تقدموا تصريح لدخول القدس المحتلة من الأماكن الثلاث الأكثر قداسة في العالم أو الوحيدة المقدسة في العالم، تستنوا موافقة العدو وتصرفوا فلوس ما هي فلوس وتحولوا عملة تمشي للبنوك الصهيونية. الأموال هذه أبعثوها لأهلنا في القدس، الأهلنا في فلسطين، الأهل القدس اللي الهواء، الماء، الأكل، المسكن، الحانوت اللي فيه مصدر الرزق، مكان النوم، يدفع عليه في ضريبة في القدس المحتلة. تمطر بدأت تصب، اللهم غيثا نافعا. والله نصيحة من أخت، لا أكثر لا أقل. صدقا نراهم أهلنا في كرب عظيم ونحن في كرب عظيم، الذل اللي نحن فيه يساوي كرب عظيم. برد، نحن في بيوتنا ومتغطين ماكلين شاربين وحاسين بالبرد، فما بالكم بأهل الخيام، فما بالكم بناس ما عندهمش أصلا خيمة، أو حتى اللي عندهم خيمة، الخيمة هي فقط للستر لا أكثر ولا أقل، لا تحمي من برد ولا تحمي من سخانة حرارة. فالحمد لله، وأي إنسان عنده قدرة إنه يعمل واجب راه واجب، هي مستحقات الأهل فلسطين مش مساعدات. وكررها، يعني بدل ما الناس يكتبوا في التعليقات ويرسلوا في رسائل قاعدين يطالبوا، هما أصلا مساكن يسموا فيها أنه ساعدونا، لكن هي مستحقاتهم. للناس اللي قاعدة تدافع علي وعليك وعلى اللي جابونا وعلى اللي يحكموا فينا وعلى اللي يحرسوا فينا، هي مستحقات.